جنرال، بعدين جنرال، الله يخليك. أندري، شو سر حبك للتبولة؟ أول سؤال على الأكل. التبولة لأنه إذا بدك plat كامل شامل فيه كل الفيتامينات وأرخص من غيره بكثير. تركي شامل على جنب يا خيي. لا يا خيي، مش شامل. حالا جبنا سيرة السوري بلشنا. لا لا لا، مش مع احترامنا لشامل روكز، بنوجه له تحية، أهلا وسهلا فيك جنرال. تحية. لا هو لأنه الجيش اللبناني وكل أبطال الجيش اللبناني واحد واحد. هل لأنه البقدونس أندورا؟ نعم. منشط جنسي؟ يعني قلت لي لأنه عم بستعمل غير شيء، كنت أنا هلا بستعمل بقدونس. قد ايه بدك توفر هلا؟ 3 بقيت ب1000. كل 3 حبوب ب1000 شو؟ 3 بقيت ب1000. لا هديك الحبة ب10000. هديك الحبة ب10000. بنعرف إنه أنت بتطبخ بالبيت.